صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد